مساء النور، مساء الورد، مساء الياسمين، مساء الأجواء الجميلة. إن شاء الله يا ربي يخلي أيامكم كاملة أفراح. إن شاء الله يا ربي الكل مريض ندعو له بالشفاء الكامل يا ربي في هذا العيد. إن شاء الله يا ربي أي واحد في المستشفى إن شاء الله يعيد مع ماليه في الدار. إن شاء الله يا ربي اللي توفاهم ربي يرحمهم ويوسع قبورهم ويجعلها روضة من رياض الجنة. حبيباتي، جيتكم اليوم بهذه المشتريات البسيطة تاع العيد، يعني ككل عائلة جزائرية. كسيت الوليدات. كما راكم تشوفوا حبيباتي، لازم نفرحوا بالعيد ولازم نفرحوا بالاول كان بابسط الامور. ماشي شرط علينا نديروا هذاك نبدروا ونضيعوا الدراهم يعني في المناسبات هادو. الانسان يشري قيس دراهمو، يعني ما يكلفش روحو ولا يروح يسلف ولا، لانه حبيباتي قادرة نروح نسلف مثلا ونكسي ولادي ونجيب ندير les gâteaux غير الله الله وكل شيء، ومن بعد العيد نبقى مسالة ونروح نولي نسلف من هذا لهذا وما نلقاش حتى باه نكمل الشهر. على هذه حبيباتي ننصحكم ما تبدروش في المناسبات وبالعقل، كل شيء خير الامور اوسطها، لا افراط ولا تفريط. شوفوا حبيباتي، هذا السروال تاع الطفل شريته ب300. هذا الطفل الوسطاني شريته، يعني هذوك الكبار يكسيو روحهم وحدهم، وهادو اللي بقاو يعني هذا تاني شرا وحده. العام تاع السنة والله عطيته الدراهم راح شرا وحده. ها شرا pull هذا خشين، جاب ربي جا العيد في اسمه جا الحال بارد. ها كما راكم تشوفوا ال tissu تاعو يعني مليح ما شاء الله. هذا تاني راهو شراه ب300، يعني السروال ب300 وال pull ب300، جاو في زوج ب600، يعني واحد الغلاء يعني ما تصوروش كيفاه. الحاجة يعني ما تعجبكش بزاف وتلقاها كي تشوف السومه تاعها يعني تبقى حاير. وهذا الصباط شراه ب400. انا هنا نشري لهم لاش من العيد، نشري لهم حتى زوج مرات في العام، بصح مثلا الصباط نشريه شوية صحيح منها كم تعرفوا الذكورة يقطعوا الصبابط ليه ليه. وهذا السروال تاني تاع الطفل اللي قل عليه، هذا تاني شريته له ب300، شريته له في ال noir parce que كانوا كاينين عنده les couleurs اخرين، شريت له دق العيد في ال noir. وهادو هما برك ان شاء الله اللي يدخلوا بهم للدخول المدرسي. العيد الكبير ما يعيدوش فيه، ما خاطركش راهم شوية، ما العيد يجي في الصيف وهما شوية خشان. على هذه بربي شان نخبيهم للدخول المدرسي، هاو اياماتو يسخن الحال بعد، وهو اليوم ما يلبسوهمش اصلا يبقاو جدد. وهذا تاني واش تاني هذا، هادي تاني la veste gilet شريتها قلت on sait jamais يجي الحال بارد وهكاك، وكيما هضرت يعني الحال بارد كيما في الاحوال الجوية normalement قالك الثلج ويصب. هادي تاني شريتها له ب400. بربي ان شاء الله هادي la veste العام الجاي ما راحش نشري له الا كان احيانا ربي راح يقرا فيها بعدا. وهذا تاني الصباط هو اللي خيرو راح معايا، هو اللي خير يعني كي شتيت لقيتو شتا يشريه شريته له. وشوي هذا شريته ب450 ثاني شوية صحيح ما عليهمش. وهذه قندوره لقيتهم يصولديو فيهم ب100، قلت والله نديها الا كان جا الحال سخون نلبسها نهار العيد. المهم الحال بيظهر لي بارد بربي ان شاء الله. المهم الا كان جا الحال سخون نلبس هذه، والا كان جا بارد هاني خيطت وحده خلاف دق تشوفوها. وهذه العباية تاني ما عنديش العبايات يعني بكل فسدو كل شيء، شريتها ب300 قلت باه نخرج فيها تاني حاجة simple خلاص. ها كما راكم تشوفوا الدرعين كل شيء simple. وهذه هي قندورتي تاع العيد درتها في ال vert. الحق انا شريت نديرها في ال bleu nuit، واش هي خيطتها عند الخياطة، خلص لها ال tissu ال bleu nuit الحق من ال tissu وكل شيء من عند الخياطة، جاتني 450. هاي نلبسها في العيد ونخليها كانش مناسبة والله تاني. ها ماش تاع الدوم اصلا هنا تجي معمره ب les perles. وهادو منا الرقبة كما راكم تشوفوا مطروزه بالميكرو، يعني حاجة مليحة اللي تحب تخدم. الا كان حبيتو ال numéro تاع الخياطة راح نخليه لكم في صندوق الوصف، الا كان حبيتوه هضروا لي في التعليقات وراح نكتبه لكم في صندوق الوصف. وهذا هو البشماق اللي راح نلبس معاها. هذا البشماق شريته في العرس تاع خويا وقاعد مخبي، ودوكا جبدته راح نلبسو مع القندوره. كما قلت لكم حبيباتي انا ما نشتيش نبدل، كان عاد عندي البشماق ما راحش نروح انا دوك نشوف اللي خرج جديد لازمني نشريه، واصلا خارج مع القندوره وماشي شرط نتبع انايا la mode وكل مرة نشري البشاميق ونعرم في الدار. هذا شريته، هذا تاع النيلون، شريته هكا للدوران parce que تاع النيلون ما عنديش دوك في الدار. شريت هذا، شريته ب60,000. وشريت قريعه déodorant. وهذا ال nappe تاني شريته باه نحطو فوق السني. حبيت نشري هذوك السنية تاع النحاس وشيه ما يتمسوش، هذاك الصغير فيهم ب2,500,000، هذاك النحاس الاصفر. eh ben قلت نشري هادو les nappes نحطهم فوقهم، راح يمدوا النظرة هكا ويغطيو السني. المهم مرة خلاف ان شاء الله كتعود الظروف ملائمه راح نشريه بربي ان شاء الله. هذا شريته ب30,000، وهذا تاني ب30. وهادو حبيباتي النبايل اللي ما نستغناش عليهم كامل، على خاطرش نهار العيد يجيوني الولاد ويشتيو هكا، اللي يجي نعطيه نبوله باه يلعب، يشتيو الولاد يلعبوا بالنبايل نهار العيد. يعني حنا كي كنا صغار وكان بابا يجيب لنا النبايل ونفرحوا بيهم، ويعني حلاوة العيد بالنبايل. وشريت تاني الحلوة، الحلوة من كل دقيقة يهزوا لي منها رايحين يخلصوها، بلا كان نزيد نشري كل مرة، السرقة دايرة حاله لهنا. المهم حبيباتي نفرحوا ولو كان بالشيء القليل، يعني والحمد لله ونحمدوا ربي ونشكروه. وهذا حبيباتي la gourmette ثاني شريتها ب100,000، اي plaqué or، قلت نفوت بها العيد عجبتني. وهذا ما كان حبيباتي. وراح نهضر لكم على حق الملح. يعني انا حق الملح هذا jamais سمعت به، حتى عدت نسمع به في اليوتيوب، وفي عمرنا في حياتنا سمعنا بحق الملح، ولازم الراجل يجيب للمراة حق الملح. هو ثاني قضى، هو ثاني وشكون اللي قاعد يقضي في رمضان؟ خير الراجل هو اللي يقضي في رمضان، انت ثاني عطية حق القضيان. الى اللقاء حبيباتي.